okay، لهون بيكون خلص مقطعنا لليوم. بتمنى اللي عجبه يحط like، واللي ما عجبه كمان يحط like، يكتب لي بال comment ليش ما عجبه، يعني شو ما قصرت معك لحتى تقول لي ما. المهم قولوا لي شو رايكم بالسيارة، شو بتحبوا نزل لكم العاب قولوا لي. واللي بحب يلعب معي يحكيني انستغرام، برد علي وبنخطط وبنلعب مع بعض قد ما بدك. ف ما بدي اعطيكم تشفيطة من هالمقطع. يلا هاي التشفيطة لإلكن، وبنشوفكم بالمقطع الجاي.